أصل الكلمة دياري، مختومة براء مكسورة، وتسمى بذوات الراء. وقام الإمام ورش بتقليل كل ألف وقعت قبل راء متطرفة مكسورة كسرة إعراب، والتقليل فيها قولا واحدا. بالإثم. أصل الكلمة بالإثم، لكن الإمام ورش يقوم بحذف الهمزة ونقل حركتها للساكن الصحيح قبلها وهو اللام، فتصبح مكسورة. بالإثم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في درس جديد من سلسلة تعلم التلاوة برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق ومع سورة البقرة، الجزء الأول الحزب الثاني الربع الأول من آية 83 إلى آية 84، مع شرح جميع أوجه وتحريرات الإمام ورش حرفا حرفا وصولا للإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا خذنا، نتم كسرة الهمز. أصل الكلمة وإذ أخذنا، الهمز هنا مفتوح وقبله ساكن صحيح. يقوم الإمام ورش بحذف الهمز ونقل حركته للساكن الصحيح قبله فتصبح وإذا، مع حذف الهمزة فتصبح وإذا خذنا. الذال حرف لثوي نعطيه الرخاوة. وإذا خذنا، لدينا ألف من الطبيعي حركتين. ميثاقكم، ننتبه كثيرا للمدود الطبيعية ونوازن أزمنتها. ميثا بمقدار حركتين. ميثاقكم. نفخم القاف ونخلص الكاف من تفخيمه فنقول ميثاقكم. قاكم. لدينا ميم ساكنة وبعد حرف اللام، الحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. لا من الطبيعي بمقدار حركتين. تسفيكون، نعطي السين الهمسة والرخاوة، نتم كسرة الفاء، نتم ضمة الكاف بعدها واو ساكنة فهما الطبيعي بمقدار حركتين وصلا. دماءكم، لدينا حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة. المد واجب متصل يمد بالإشباع للإمام ورش بمقدار 6 حركات. نتم ضمة الكاف، لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الواو، الحكم إظهار شفوي، وأظهر ما تكون الميم عند الواو لاتحادهما بالمخرج. نقول دماءكم ولا ما الطبيعي حركتين. تخرجون، ننتبه كثيرا لحرف الخاء من عدم إعطائه الشخير فلا نقول تخ وهذا خطأ، والصواب تخرجون. نتم كسرة الراء مع الترقيق لأنها مكسورة، نتم ضمة الجيم بعدها واو من الطبيعي حركتين وصلا. أنفسكم، لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الفاء، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. نتم ضمة الفاء والكاف بعدها ميم ساكنة وبعد الميم الساكنة ميم أخرى متحركة فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. أنفسكم من دي، لدينا نون ساكنة وبعد حرف الدال، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة لأن الحرف الذي بعد النون الساكن هو حرف مرقق. دياركم، أصل الكلمة دياري، مختومة براء مكسورة، وتسمى بذوات الراء. وقام الإمام ورش بتقليل كل ألف وقعت قبل راء متطرفة مكسورة كسرة إعراب، والتقليل فيها قولا واحدا كما في مثالنا هذا ومثله كفار أنصار أنهار وغيرها الكثير. فنقول دياركم. نتم ضمة الكاف، لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الثاء، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. ثم، ثو حرف لثوي ولا أقول سو. ثم، نشد الميم بغنة أكمل ما تكون. أقررتم، نفخم الراء الأولى والراء الثانية وننتبه من عدم التكرير فلا نقول أقررتم وهذا خطأ. لا ننسى قلقلة القاف فهي من حروف قطب جد حال سكونها. نتم ضمة التاء، لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الواو، الحكم إظهار شفوي. وأنتم، لدينا نون ساكنة بعد حرف التاء في كلمة واحدة، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة لأن حرف التاء حرف مرقق. لساني حر بين الفكين وأقترب من مخرج التاء. أنتم، الغنة من الخيشوم مرققة. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف التاء، أنتم تا، الحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. تشهدون،
نعطي الشين الهمسة والرخاوة والتفشي. تش، انتشار الصوت. تشهدون. نقف على النون بسكون عارض، قبله حرف مد، فالمد عارض للسكون وقفا يمد بمقدار 2 4 6 حركات، وطبيعي وصلا لو وصلنا نهاية الآية بالآية التي تليها. نقرأ الآية من البداية. وإذا خذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم نشد الميم بغنى أكمل ما تكون. أنتم لدينا نون ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إخفاء حقيقي مع غنى كاملة مرققة. أنتم ها لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الهاء، الحكم إظهار الشفوي مع غنى ناقصة. هؤلاء لدينا حرف مد وبعده الهمز، نلاحظ أنه مرسوم في كلمة واحدة فهو اتصل في الرسم، لكن أصل الكلمة هاء التنبيه لوحدها والهمزة في أولئك لوحدها في كلمة أخرى، إذن هو منفصل في الحكم لكنه اتصل بالرسم فنسميه مدا منفصلا حكميا، ويمد بالإشباع بمقدار 6 حركات للإمام ورش. ثم جاءنا في نهاية الكلمة حرف مد وبعده همز بنفس الكلمة، فالمد واجب متصل يمد بالإشباع بمقدار 6 حركات. تقتلون، نقلقل القاف فهي ساكنة من حروف قطب جد، نتم ضمة التاء واللام بعدها واو مدية ساكنة عارية عن الحركة، فهو مد طبيعي بمقدار حركتين وصلا لأن بعده حرف متحرك، فلو وقفنا على النون بسكون عارض لتحول هذا المد إلى مد عارض للسكون حال الوقف. أنفسكم لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الفاء، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة، نقترب كثيرا من مخرج الفاء فنقول أنفو مع إتمام ضمة الفاء. أنفسكم نتم ضمة الكاف، لدينا ميم ساكنة وبعدها الواو فالحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. وتخرجون نتم ضمة التاء، نصبر على الخاء فهي ساكنة، نعطيها التفخيم فهي من حروف خص ضغط قض. وتخري ري نتم كسرة الراء مع الترقيق. وتخرجون لدينا واو مدية تمد مد طبيعي بمقدار حركتين. وتخرجون فريقا من نتم كسرة الراء مع الترقيق بعدها ياء ساكنة فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. قم من لدينا تنوين وبعده ميم متحركة في الكلمة الثانية فالحكم إدغام كامل مع غنة أكمل ما تكون، نقول فريقا منكم. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الكاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. منكم من ميم ساكنة عارية عن الحركة بعدها ميم أخرى متحركة فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون، سبب لي تشديد الميم فتدخل الميم الأولى دخولا كاملا في الثانية فيصيران حرفا واحدا مشددا. منكم من دي لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الدال، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. دياريهم أصل الكلمة دياري نهايتها راء مكسورة، فالكلمة من ذوات الراء والألف فيها مقللة قولا واحدا فنقول دياريهم. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. تظاهرون هذه الكلمة من الفرشيات يقرأها الإمام ورش بتشديد الضاء، أما الإمام حفص فيقرأها بتخفيف الضاء مع الفتح. تظاهرون لدينا ألف ساكنة مد طبيعي حركتين، نفخم الراء لأنها مضمومة بعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. عليهم لدينا يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، نلاحظ أن حرف اللين يرسم فوقه السكون، نتم كسرة الهاء
لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الباء، الحكم إخفاء شفوي مع غنة كاملة مرققة. عليهم نطبق على ميم ونفتح على باء. بالإثم، أصل الكلمة بالإثم، لكن الإمام ورش يقوم بحذف الهمزة ونقل حركتها للساكن الصحيح قبلها وهو اللام، فتصبح مكسورة. بالإثم. نصبر على الثاء فهو حرف لثوي فيه رخاوة وهمس. بالإثم. نتم كسرة الميم. والعدوان. ننتقل من فتحة الواو إلى إسكان اللام القمرية. همزة الوصل تسقط في الوصل في درج الكلام، وهي وجدت للابتداء، ولو ابتدأنا بالكلمة نبتدأ بها مفتوحة لأنها في الأسماء ملازمة للام التعريف، فنقول العدوان وصلا. والعدوان. نقلقل الدال فهي ساكنة من حروف قطب جد. ولدينا ألف صغيرة خنجرية ما الطبيعي بمقدار حركتين وصلا. والعدوان. وتم كسرة النون. وإن ياتوكم، أصل الكلمة يأتوكم، لكن الإمام ورش يقوم بإبدال كل همز ساكن وقع فاء للفعل. وإن ياتوكم. لدينا واو ساكنة مادية بمقدار حركتين ما الطبيعي، نتم ضمة الكاف ونصل ميم الجمع الساكنة بواو مادية مشبعة تمد بمقدار 6 حركات لأن بعدها همز. ياتوكم أسارى. لدينا ألف صغيرة خنجرية ما الطبيعي بمقدار حركتين، فالألف لا تأتي إلا ساكنة ولا يأتي ما قبلها إلا مفتوح، فهي ألف مادية بجميع أحوالها. هذه الكلمة من ذوات الراء للإمام ورش، فالألف بعدها مقللة قولا واحدا. أسارى تفادوهم. لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو بالطبيعي بمقدار حركتين، يتم ضمة الدال بعدها واو مادية فهو من الطبيعي بمقدار حركتين. تفادوهم. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الواو، الحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. ننتبه كثيرا لإتمام ضمة الهاء، نقول وهو محرم. نتم ضمة الميم، نشد الراء مع التفخيم. منع. لدينا تنوين وبعده حرف العين، فالحكم من أحكام النون الساكنة والتنوين بعده حرف العين من حروف الحلق، الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء، فالحكم إظهار حقيقي أو حلقي لأن حروف الإظهار تخرج من الحلق. نظهر التنوين ونظهر العين مع غنة ناقصة. محرم من عليكم. لدينا يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، نتم ضمة الكاف ونصل ميم الجمع بواو مادية تمد بالإشباع بمقدار 6 حركات لأن ما بعدها همز. عليكم إخراجهم. نتم كسرة الهمزة. نفخم الخاء وهو من حروف الاستعلاء خص ضاد قض، بعده الراء المفتوحة فنقوم بترقيقها لأن ما قبلها ساكن وما قبل الساكن كسر، إذا ترقق الراء قولا واحدا للإمام ورش، نقول إخراجوهم. نتم ضمة الجيم والهاء. لدينا الجيم جواز الوقف، لو وقفنا على الميم لأصبحت ساكنة، نقول إخراجوهم. وحال الوصل نصل ميم الجمع بواو مادية مشبعة بمقدار 6 حركات لأنها سبقت بهمز. أفتؤمنون. أصل الكلمة أفتؤمنون. يقوم الإمام ورش بإبدال كل همز ساكن وقع فاء للفعل فتصبح واو مادية بمقدار حركتين. أفتؤمنون. أيضا لدينا واو أخرى ما قبلها مضموم فهي واو مادية تمد بمقدار حركتين. ببعض الكتاب. أصبر على العين فهي من حروف عمر. ببعض ضل. ننتبه كثيرا لحرف الضاد المفخم المستعلي المكسور فنعطيه أقل درجات التفخيم، نقول ضل. نصبر على اللام فهي لام قمرية. ببعض الكتاب. لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي، نتم كسرة الكاف والباء. الكتاب بي وليس ب. وتكفرون. نهمس الكاف فهي ساكنة من حروف سكت فحثه شخص، نتم ضمة الفاء والراء مع التفخيم. وتكفرون. بعدها واو ساكنة مادية تمد بمقدار حركتين. ببعض
نصبر على العين فهي من حروف لعمر فنعطيها زمن البينية. نقف على الضاد بالاستطالة والرخاوة والتفخيم والاستعلاء فنقول ببعض، نسكن العين ثم نسكن الضاد ببعض. من الأخطاء الشائعة أن نقول ببعض بالقلقلة وهذا خطأ، أو نقول ببعض بهمس الضاد وهذا خطأ كبير. فما لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. جزاء لدينا حرف مد وبعده الهمس في كلمة واحدة، المد واجب متصل يمد بالإشباع بمقدار 6 حركات للإمام ورش. من لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الياء، الحكم إدغام ناقص مع غنة كاملة. من يفعل نهمس الفاء فهي من حروف سكت فحثه شخص، يتم ضمة اللام. ذلك لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي، يتم كسرة اللام. ذلي لي وليس لي، لا أقول ذلك. ذلك منكم لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الكاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة، نتم ضمة الكاف ونصل ميم الجمع الساكنة بواو مادية مشبعة لأن ما بعدها همز. إلا ما الطبيعي بمقدار حركتين. خزي في تنوين وبعده حرف الفاء، الحكم إخفاء حقيقي من أحكام النون الساكنة والتنوين مع غنة كاملة مرققة. في الحياة لا نقول في الحياة. ننتقل من كسرة الفاء إلى إسكان اللام القمرية، حرف المد يحذف بسبب التقاء الساكنين، الساكن الأول هو حرف المد نفسه والساكن الثاني اللام القمرية. في الحياة ولو ابتدأنا بهمزة الوصل نبتدأ بها منطوقة مفتوحة. الحياة لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي، نتم كسرة التاء ولو وقفنا عليها نقف بهاء ساكنة. في الحياة الدنيا لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الياء، الحكم إظهار مطلق لأن الإدغام لا يأتي بكلمة واحدة، قد تكلمنا عن مثل هذه الكلمات سابقا. هذه الكلمة من ذوات الياء للإمام ورش، له فيها الفتح والتقليل. ويوم القيامة لدينا واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. ننتقل من فتحة الميم إلى إسكان اللام القمرية. ويوم القيامة لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي بمقدار حركتين، نتم كسرة التاء. يردون نفخم الراء، نتم ضمة الياء والدال بعده واو ساكنة فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. يردون إلى أشد حرف مد وبعده الهمز في كلمتين، المد جائز منفصل يمد بالإشباع بمقدار 6 حركات. أشد أنتقل من كسرة الدال إلى إسكان اللام القمرية. أشد العذاب لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي بمقدار حركتين، لو وقفنا هنا لدينا قلي جواز الوقف فنقف بالباء الساكنة المقلقلة بسكون عارض فنقول العذاب مع إعطاء المد العارض للسكون 2 4 6 حركات حقه، ولو وصلنا لعاد العارض للسكون إلى طبيعته بمد طبيعي بمقدار حركتين وكسرت الباء دون قلقلة. إلى أشد العذاب وما الله. ننتقل من فتحة الميم إلى تجديد اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه لأنها سبقت بفتح وحرف المد يحذف بسبب التقاء الساكنين، نتم ضمة الهاء مع الترقيق. وما الله بغافل عما لدينا تنوين وبعده حرف العين فالحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة، نظهر التنوين ونظهر العين. عما نشد الميم بغنة أكمل ما تكون، نعطي المد الطبيعي بعدها حقه حركتين. يعملون نصبر على العين فهي من حروف لعمر. نلاحظ أن هذه الكلمة ملونة لتدلني على أنها من الفرشيات للإمام ورش، فالإمام حفص يقرأها بالتاء تعملون. نقف على النون بسكون عارض قبله حرف مد فهو مد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات. نقرأ الآية من البداية. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من
ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا على فتح الألف. والآن سنأتي بالتقليل إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.